نبتدي بهار الدجاج، فوقها فلفل أسود، فوقها بابريكا، فوقهم ثوم مطحون، فوقهم طماط صلصة، وآخر شي ملح، وآخر شي نصب ماي حار ونخلطهم. نجيب جدر ضغط نحط فيه بصل، فوق البصل باذنجان، فوقهم بطاطس، ونحط الدجاج، فوقهم روزماري، فوقها ورق زعتر، فوقهم زبدة، آخر شي نصب الخليط فوقهم ونزيد شوي ماي وطبقها خل تستوي. بعد ما يستوون نشيلهم نحطهم في صينية ونحمرهم من فوق.